Donc, on commence par l'IS théorique. Donc, l'IS théorique, donc, أنا غادي نولي نرجع للباريم. دونك ناسمحوا لي نعاودو نرجعو للباريم ديال 2019. نديرو له كوبي كولي. دونك فوالا نحطوه هنايا. فوالا. دونك بالنسبة لي هنايا دونك l'IS théorique دونك قلنا كيساوي دائما لو ريزولتا فيسكال. دونك هاد الريزولتا فيسكال كيف كتلاحظوا اش من طو اللي غنابليكيو عليها 17.5. 17.5. فوالا 17.5. دونك غنقصو لا سوم ديدوير 22500. دونك غادي تعطينا 51024. دونك نورمالمون هنا اون فا 5. فوالا. دونك هنا فاصله. دونك هنا اون فا اغوندير وديرهم سوبيريور. ديغام سوبيريور. ماشي اسمحوا لي نشوف هنا واش عندنا هاد لا بوسيبيليتي هنايا. نشوف واش غيعطيني. دونك كيغارونديش دونك هنا غادي نحولوها مباشرة. ولا نزيدو شحال كانت عندنا. دونك عندنا 0.5. دونك غادي نزيدو 0.5. دونك غادي ندير هنايا واحد كاز ندير فيها 0.5. هاد المسألة خاصها غير بإكسل. نتوما بيان سور في لي كالكول سيغ فوي راه ما غتطيحوش في هاد الإشكال هذا، يعني ما غيتطرح لكمش هاد الإشكال هذا. اون فوا غتخرج لكم الفاصلة كتماجوري مباشرة. دونك غادي تعطينا كيف قلتو 51,025 ياك. هي هذيك. دونك فوالا نمشيو لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك عندنا لا باز دو كالكول دو لا كوتيزاسيون مينيمال 12,534,125. غنضربوها في لو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هو 0.75. دونك حتى هنا اوتوماتيكمون عندنا 94. دونك غادي نحاولو نماجوريو حتى هنايا الديغام سوبيريور. دونك غتعطينا 94,006. داكوغ. دونك إلا قارنا لي دو مونطون شنو هو لامبو دو كوتيزاسيون مينيمال. كوتيزاسيون مينيمال. تري بيان. كوتيزاسيون مينيمال 94,006. Donc l'étape suivante est la régularisation. On va comparer le montant de l'impôt dû avec les acomptes déjà versés. Donc هنا إلا درنا المقارنة كنلاحظوا بأن عندنا حالة جديدة. عندنا لي زاكونت كبار من المونطون دو لامبو دو. دونك هنا اوتوماتيكمون بيان سور ما غيكونش عندنا ان ريليكا، وانما غتكون عندنا ان كريدي. فوالا ان اكسيدون ولا ان كريدي دامبو. داكوغ. ان اكسيدون ولا ان كريدي دامبو. فوالا غادي نديرو الفرق 145,350 ناقص 94,006. دونك غادي تعطينا 51,350 ولا لا؟ ما سمعتكش. انا خديت 225. 225. لا هذا راه انت راكي مازال مع ليكزارسيس القديم. هذا راه تمرين اخر. اكزرسيس 3. هذا راه اكزرسيس اخر. هذا مستقل على داك التمرين. انا سحبني معاه صافي. لا هذا مستقل. دونك عندنا 51,344. دونك كيسكون فا فيغ افيك هاد ليكسيدون؟ شنو المصير ديال هاد ليكسيدون ولا شنو التعامل اللي كتعامل مع لونتربريز بهاد ليكسيدون؟ بحال دابا دوك لي زاكونت غادي تامبيتا على لي زاكونت. غادي تنقص. يعني فاش كنقول غيتامبيتا يعني راه المعنى ديالها هي غيتنقص من لي زاكونت. دونك امبيتي سور لي زاكونت دو 2020 بيان سور sur les acomptes de l'exercice 2020. دونك غادي نحسبوا بعدا لاكونت ونشوفوا يعني دونك المونطون ديال لاكونت وعاد نحاولوا نامبيتي ونشوفوا واش غيقدر يابسوربي. دونك هنا غادي باش من الاخر غادي نجي لهنايا قبل ما نعطيكم لو طابلو اللي غادي نخدموا به. نحسبوا بعدا مونطون d'un acompte provisionnel. D'un acompte provisionnel 2020. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو لهنايا غادي ناخدو المونطون دو لامبو دو دائما وغنضربوه في
25 نقسمو على 4 ولا نضربوه في 25%، سي لا ميم شوز. دونك حتى هنايا اون فا ماجوري، عطاتنا دونك هادي غادي نماجوريوها. دونك 23,502 502. غادي نكتبها مباشرة 23,502. دونك 23,502. دونك فوالا. دونك هنايا باش كنسهل على راسي المأمورية في ليكيداسيون ديال لامبو، دونك غادي نخدم بواحد لو طابلو. دونك غادي نعطيكم ان طابلو اللي غادي نخدمو به في هذه الحالة هذه، اللي بيان سور ما غيشبهش لذاك الطابلو القديم ديال الحالة ديال البايمون اللي عادي. دونك هنا غادي نحاولوا باش نبينوا هذاك لامبيوتاسيون دو شاك اكونت، ونشوفوا شنو كيبقى لنا يعني حتى يتابسوربا هاد لو كريدي دام. دونك غادي نبداو بلي زاكونت. دونك هنايا غادي نديرو المونطون ديالهم، غادي نديرو لامبيوتاسيون هنايا دو ليكسيدون، imputation de l'excédent d'impôt. Donc هنا نحاول نكبر شي شوية. imputation de l'excédent d'impôt. لا دات ديكزيجيبيليتي. ونديرو هنا قبل ما نديرو لا دات ديكزيجيبيليتي نديرو بعدا داك الروليكا باش نعرفو شحال كيبقى من لامبو، وعاد نديرو لو ديلي ولا لا دات ديكزيجيبيليتي كيف قلتي. ديلي لو ديرنيي ديلي دو بايم. فوالا. دونك هادو هما لي زاليمون اللي غادي نحتاجوهم. دونك هاد لو طابلو ديالنا. دونك نحاول نديرو 4. عندنا شحال 4 اكونت. دونك هنا عندي لو مونطون ديال ديجا حسبتو. دونك هنا غادي نفيكسيه. فوالا. دونك هنايا كومبيان جو بو امبوتي، شحال نقدر نامبوتي هنا من هاد لي كريدي، شحال نقدر نامبوتي بالنسبه 102. فوالا 23,000 حدود 23,502. ما نقدرش نامبوتي اكثر. 23,502 بالنسبه لهنا الروليكا. غادي ندير لا ديفيرونس، نشوف شحال بقى لي. ندير 51,000 بيان سور. دونك ناقص فيكسيها، ندير ناقص هاد المونطون اللي امبوتيت. نشوف شحال باقي لي الحق دابا في 27,842. 42. دونك هنايا باردون، هنا ماشي شنو درت بعدا بلاتي. سمحوا لي هنا ما بينش. هنا خصني سمحوا لي هنا خصني نبين بانني ما غادي نبين هنا الروليكا ابي. دونك سمحوا لي هنا خصني ندير 0. سمحوا لي هنا ما غاديش نحسب هنا الروليكا اللي بقى من الكريدي، ما غنبينوش هنايا، غادي نبينو هنايا. دونك بلاتي. دونك هنايا هاد الطابلو هذا خصني نموديفيه شي شويه. شوف هنايا نزيدو فيه. دونك نزيدو فيه روليكا دو ليكسيدون لا لو ريست. هنايا غادي نانسيري واحد لا كولون اخرى. دونك هنا باش نبينو الامور تكون عندكم واضحه. دونك الروليكا ا بيي. روليكا ا بيي. وهنا غادي نديرو ريست ليكسيد لا روليكا دو ليكسيد. غير باش ما نعاودش ديك روليكا، دونك احسن نديرو ريست دو ليكسيد. ريست دو ليكسيد. نحاول نكبرو شي شويه هادو السيلول هادي. دو ليكسيد ما تكتبش هي هاديك. دو ليكسيد.
وهنا غير باش نوضحوا الامور، غير باش نوضحوا، ربما بانوا لكم لي كولون كثار، ولكن غير باش الامور توضح اكثر. دونك هنايا غير باش نقولوا هنا بان لونتربريز بالنسبه للبروميي تريمستر غير مطالبه باش تخلص حتى شي حاجه، ما غتخلص والو بالنسبه للبروميي تريمستر. دونك ما غتخلص حتى شي حاجه، وبالاكثر من ذلك غادي تبقى مازال كتسال مازال كتسال الدوله شحال كتسالها لا ديفيرونس. دونك 51000 ناقص 23502 اللي هي 27842. داكوغ. دونك هنا هاد لو غوليكا بي كنقصد به المونطون اللي خصو يتخلص، اللي غادي تخلص لونتربريز. دونك هنا ما غتخلص والو، وهنا لو ريست دو ليكسيدون يعني شحال مازال كتسال. يعني هنا مادام انها تعفات من انها تخلص لو بروميي اكونت، بيان سور ما غاديش تبقى تسال 51344، غتولي كتسال غير 27842. دونك هنا لا دات غادي دائما راكم عارفين لي دات هنا واخا ما عندها حتى شي دور بين لا دات الاولى هنايا ما عندها حتى شي دور، ولكن نكتبوه. دابا عطيوني الدوزيام اكونت هنا باش نعرف واش فهمتوا شي شويه. هنا شحال غنامبوتيو؟ 23502. فوالا دائما 23502. 23500. ولكن هذا ما كيعنيش اننا كنامبيتيو المونطون. هذه اللي بغيتكم ما تاخذوهاش بعيناتها. ماشي بالضروره حنا المونطون اللي كان عندنا راه تقدر هنا تقول هو غير المونطون اللي كان عندي في لاكونت كنامبيتيه. لا، راه كلشي متعلق بالاكسيدون. شحال باقي لك دير الاكسيدون؟ نفترضوا هنا لو ان كان مثلا باقي لنا غير 20000. افترضوا هنا كانت كانت في هذه الحاله غادي نامبيتيو غير 20000. دونك ما بين لو ريست دو ليكسيدون والمونطون دو لاكونت كناخذوا دائما المونطون الصغير. كناخذوا المونطون الصغير هو اللي كيتامبيتي. هذه قاعده. داكور. وبالتالي هنا عندنا الحق نامبيتيو الى حدود 23502. وهنا كذلك في الدوزيام تريمستر لونتربريز معفيه ما غتخلص والو، وغتبقى كتسال لونتربريز شي حاجه، غتبقى كتسال ليطا شي حاجه. لا ديفيرونس. فوالا غادي نديرو لا ديفيرونس ونشوفوا شحال باقي لها. 4340. تري بيان. ها هي دابا هنا غادي تبان. هنا غادي تبان. دونك ندير لا دات ليميت بالنسبه لي انا 36 الى حدود 36 ما غتخلص والو. دونك هنا شحال غانامبوتي؟ 4340. دونك هنا عندي الحق نامبوتي يلاه 4340. وبالتالي لونتربريز واش غتخلص شي حاجه ولا ما غتخلص والو؟ غادي تخلص لا ديفيرونس. فوالا 25000 ناقص 4340 هي 19162. وبالتالي ما بقى لها والو بالنسبه للإكسيدون. هنايا ما بقى لها والو. دونك غادي نديرو زيرو، ما بقات كتسال والو للدوله. دونك زيرو. فوالا. ودونك هنا لا دات شنو هي؟ لو 39 2020. فوالا. بالنسبه للتريمستر لو كاتريام تريمستر شحال غتخلص؟ 23500. لا بعدا هنا في لامبيوتاسيون شحال غنامبيوتيو؟ حتى شي حاجه حيت ما بقى لنا والو. تري بيان. زيرو. لو غوليكا بي غيكون هو نفسه. دونك المونطون دو لاكونت غتخلص لاكونت كامل. داكور. هنا بيان سور لو ريست دو ليكسيدون ما بقات كتسال والو. وبالتالي فوالا هادو هما لي بايمون اللي غادي يكونوا عندها. دونك هنا باردون 31 12 2000. فوالا. دونك هكذا غنكونوا سالينا هاد ليكزارسيس هذا. دونك الا عندكم دي كيسيون. وي تفضلي. بالنسبه دابا بحال